أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من لا يرغب في الجزاء ويا من لا يندم على العطاء ويا من لا يكافئ عبده على الثواب، منتك ابتداء وعفوك تفضل وعقوبتك عدل وقضاؤك خيرات. إن أعطيت لم تشب عطاءك بمن، وإن منعت لم يكن منعك تأديا. تشكر من شكرك وأنت ألهمته شكرك، وتكافئ من حمدك وأنت علمته حمدك. تستر على من لو شئت فزقته، وتجود على من لو شئت منعته. وكلاهما أهل منك للفضيقة والمال، غير أنك بنيت أفعالك على التفضل وأجريت قدرتك على التجاوز، وتلقيت من عصاك بالخير وأملت من قصد لنفسه بالضبط. تستنذرهم بناتك إلى الإنابة وتترك معجلتهم إلى التوبة، لكي لا يهلك عليك هالكهم ولا يشقى بنعمتك شقيهم، إلا أن تولي الإعذار إلي. وبعد ترادف الوجة علي كرما من عفوك يا كريم، وعائدة من عطفك يا حليم. أنت الذي فتحت لعبادك بابا إلى عفوك، وسميته التوبة وجعلت على ذلك الباب دليلا من وحي بك، لئلا يذلوا غن. فقلت تبارك اسمك. توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحت الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا
إنك على كل شيء قدير فما أذر من أغفل دخول ذلك المنزل بعد فتح الباب وإقامة الدليل وأنت الذي زدت في الصوم على نفسك لعبادك تريد ربحهم في متاجرتهم لك وفوزهم بالوفادة عليك والزيادة منك فقلت تبارك اسمك وتعالى خودت فرمودی من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وقلت مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء وقلت من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا فما أنزلت وما أنزلت من نظائرهن في القرآن من تضاعيف الحسنات وأنت الذي دللتهم بقولك من غيبك وترغيبك الذي فيه هدهم على ما لو سترت عنه لم تدركه أبصاره ولم تنهي أسماؤه ولم تلحقه أوهامه فقلت اذكروني اذكركم فاشكروا لي ولا تكفرون فقلت لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد فقلت ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين فسميت دعاك عبادة وترك استكبارا وتبعدت على تركه دخول جهنم داخرين فذكروك بمنك وشكروك بفضلك ودعوك بأمرك وتصدقوا لك طلبا لمزيدك وفيها كانت نجاة من غضبك وفوزهم برضاك ولو دل مخلوق مخلوقا من نفسه على مثل الذي دللت عليه عبادك منك كان موصوفا بالإحسان وفيها كانت نجاتهم من غضبك وفوزهم برضاك ولو دل مخلوق مخلوقا من نفسه على مثل الذي دللت عليه عبادك منك كان موصوفا بالإحسان
بالإحسان ومنوطا بالامتنان ومحمودا بكل لسان فلك الحمد ما وجد في حمدك مظهرا وما بقي للحمد لفظ تؤمد به ومعنى ينصرف إليك يا من تعمد إلى عباده بالإحسان والفضل وغمرهم بالمن والتول ما أفشى فينا نعمتك وأسبغ علينا منتك وأخصنا ببرك هديتنا لدينك الذي اصطفيتك وملتك التي ارتضيتك وسبيلك الذي سهلتك وبشرتنا الزلفة لديك والوصول إلى كرامتك اللهم وأنت أجلت من صفاياك تلك الوظائف وخصائص تلك الفروض شهر رمضان الذي اختصصته من سائر الشهور وتخيرته من جميع الأزمنة والدهور وآثرته على كل أوقات السنة بما أنزلت فيه من القرآن والنور وضاربت فيه من الإيمان وفرغت فيه من الصيام ورغبت فيه من القيام وأجعلت فيه من الليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر ثم آثرتنا به على سائر الأمم واصطفيتنا بفضله دون أهل الملل فصمنا بأمرك نهارا وقمنا بعونك ليلا متعرضين بصيامه وقيامه لما أردتنا له من رحمتك وتسببنا إليه من مثوبتك وأنت المليء بما رغب فيه إليك الجواد بما سئلت من فضلك القريب إلى من هاول قربك وقد أقام فينا هذا الشهر مقام حمد وسهبنا صحبة مبرور وأربحنا أفضل أرباح العالمين ثم قد فارقنا عند تمام وقته وانقطاع مدته ووفاء عدده فنحن مودعون لدى من عز فراقه علينا وغمنا وأوهشنا انصرافه عنا
ألز منال الإمام المحفوظ والحرمة المرئية والحب المقضي فنحن القائلون السلام عليك يا شهر الله الأكبر السلام عليك يا شهر الله الأكبر ويا عيد أولياء السلام عليك يا أكرم مسهوب من الأوقات ويا خير شهر في الأيام والساعات السلام عليك من شهر قربت فيه الأعمال ونشرت فيه الأعمال السلام عليك من قرين جل قدره موجودا وأفجر فقده مفقودا ومرجب عالم أفراده السلام عليك من أليف آنس مقبلا فسبها وهشم قضيا فمذب السلام عليك من مجاور رقت فيه القلوب وقلت فيه الذنوب السلام عليك يا من ناصر أعان على الشيطان وصاحب سهل سبل الإحسان السلام عليك ما أكثر أتقاء الله فيك وما أسعد من رأى حرمتك بك السلام عليك ما كان مخاك للذنوب وأسترك لأنواع العيوب السلام عليك ما كانت ملك على المجرمين وأهيبك في صدور المؤمنين السلام عليك من شهر لا تنافسه الأيام السلام عليك من شهر ومن كل أمر سلام السلام عليك غير كريم المصاحبة ولا ذميم الملابسة السلام عليك كما وفدت علينا ببركاتك وغسلت عنا دنس الخطيئات السلام عليك غير مبدع برماب ولا متروك صيامه سأمات السلام عليك من مطلوب قبل وقت ومحزون عليه قبل فوت السلام عليك كم من سوء صرف بك والنار وكم من خير أفيد بك علينا السلام عليك وعلى ليلة القدر
التي هي خير من 1000 شهر. السلام عليك ما كان رسنا بالأمس عليك فشد شوقنا غدا إليك. السلام عليك وعلى فضلك الذي هرمنا وعلى ماض من بركاتك سلبنا. اللهم إنا أهل هذا الشهر الذي شرفتنا به ووفقتنا بمنك له إينك جهل الأشياء وقتت وهرموا لشقائهم فضلا. أنت ولي ما آثرتنا به من معرفته وهديتنا له من سنته وقد تولينا بتوفيقك صيامه وقيامه على تقصير وأدينا فيه قليلا من كثير. اللهم فلك الحمد إقرارا بالإصابة واعترافا بالإضاعة ولك من قلوبنا عقد الندم ومن ألسنتنا صدق الاعتذار. فأجرنا على ما أصابنا فيه من التفريط أجرا نستدرك به الفاظ المرغوب فيه ونعتاد به من أنواع الذخر المهروس عليك. وأوجب لنا وبركات على ما قصرنا فيه من حقك وأبلغ بأمرنا ما بين أيدينا من شهر رمضان المقبل. فإذا بلغتناه فأعنا على تناول ما أنت أهله من العبادة وأدنا إلى القيام بما يستحقه من الطاعة وأجر لنا من صالح العمل ما يكون دركا لحقه في الشهرين من شهور الدهر. اللهم وما ألممنا به في شهرنا هذا من لمم أو إثم أو واقعنا فيه من ذنب واكتسبنا فيه من خطيئة على تعمد منا أو على نسيان ظلمنا فيه أنفسنا أو انتهكنا به حرمة من غيرنا. وصل على محمد وآله واسترنا بسترك واعف عنا بعفوك ولا تنصبنا لأعين الشامتين ولا تبسط علينا فيه ألسن الطاغين
واستعملنا بما يكون حطة وكفارة لما أنكرت منا فيه، برأفتك التي لا تنفد، وفضلك الذي لا ينقص. اللهم صل على محمد وآله، واجبر مصيبتنا بشهرنا، وبارك لنا في يوم عيدنا وفطرنا، واجعله من خير يوم مر علينا، أجلبه لعافو وأمحاه لذنب. واغفر لنا ما خفي من ذنوبنا وما علن. اللهم اسلخنا بانسلاخ هذا الشهر من خطايانا، وأخرجنا بخروجه من سيئاتنا، واجعلنا من أسعد أهل به، وأجزلهم قسما فيه، وأوفرهم حظا منه. اللهم ومن رعى هذا الشهر حق رعايته، وحفظ حرمته حق حفظها، وقام بحدوده حق قيامها، واتقى ذنوبه حق تقاتها، أو تقرب إليك بقربه، أوجبت رضاك له، وعطفت رحمتك عليه، فهب لنا مثله من وجدك، واعطنا أضعافه من فضلك، فإن فضلك لا يغيض، وإن خزائنك لا تنقص بل تفيض، وإن معادن إحسانك لا تفنى، وإن عطاك للعطاء المهنى. اللهم صل على محمد وآله، واكتب لنا مثل أجور من صام أو تعبد لك فيه إلى يوم القيامة. اللهم إنا نتوب إليك في يوم فطرنا الذي جعلته للمؤمنين عيدا وسرورا، ولأهل ملتك مجمعا ومحتشدا، من كل ذنب أذنبنا أو سوء أسلفنا أو خاطر شر أضمرنا، توبة من لا ينطوي على رجوع إلى ذنب ولا يعود بعدها في خطيئة، توبة نصوحا
خلصت من الشك والارتياب، فتقبلها منا وارض عنا وثبتنا عليها. اللهم ارزقنا خوف عقاب الوعيد وشوق ثواب الموعود، حتى نجد لذة ما ندعوك به وكآبة ما نستجيرك منه. واجعلنا عندك من التوابين الذين أوجبت لهم محبتك وقبلت منهم مراجعة طاعتك، يا عدل العادلين. اللهم تجاوز عن آبائنا وأمهاتنا وأهل ديننا جميعا، من سلف منهم ومن غبر إلى يوم القيامة. اللهم صل على محمد نبينا وآله كما صليت على ملائكتك المقربين، وصل عليه وآله كما صليت على أنبيائك المرسلين، وصل عليه وآله كما صليت على عبادك الصالحين، وأفضل من ذلك يا رب العالمين، صلاة تبلونا بركتها وينالنا نفعها ويستجاب لها دعاؤنا، إنك أكرم من روب إليه وأكفى من توكل عليه وأعطى من سئل من فضله، وأنت على كل شيء قدير برحمتك